أعزائي المشاهدين الكرام، نحن وصلنا للتو إلى القرن الميلادي الأول. سد مأرب ينهار، قبائل اليمن تتفرق في الأمصار، والحكم ينتقل إلى مدينة ريدان، وهي المشهورة فيما بعد باسم ظفار، إلى الجنوب الغربي من صنعاء. واستمر الملك فيها إلى القرن الخامس الميلادي. ومن أشهر ملوك هذا العصر تبان أسعد أبو كرب، وهو الذي قدم يثرب وساق الحبرين من اليهود وكس البيت الحرام، وكان قد مر بها في بداية أمره، فلم يتعرض لأهلها، وخلف بين أظهرهم ابنا له فقتل غدرا، فقاتلهم، فكانوا يقاتلونه نهارا ويقرونه ليلا، فأعجبه ذلك منهم، ويقول: إن قومنا لكرام. فبينما هو على ذلك من حربهم إذ جاءه حبران من أحبار اليهود من قريظة، حين سمعا أنه يريد خراب المدينة وهلاك أهلها، فقالا له: أيها الملك، لا تفعل، فإن أبيت إلا ما تريد حيل بينك وبين ما تريد، ولم تأمن من العقوبة. قال لهما: ولم ذلك؟ فقالا له: لأنه حرم مهاجر نبي يخرج من هذا الحرم في آخر الزمان يكون داره وقراره. فأعجبه ما سمع منهما، ورأى أن لهما علما، فبنى المدينة وانصرف عنها، واتبعهما على دينهما، فتوجه إلى مكة وطريقه إلى اليمن، حتى إذا كان وصل عسفان أتاه نفر من هذيل، فقالوا له: أيها الملك، ندلك على بيت مال فيه اللؤلؤ والذهب والفضة. قال لهم: بلى. قالوا له: هو بيت بمكة يعبده أهله ويصلون عنده. وإنما أراد الهذليون بهذا هلاك الملك، لما عرفوا من هلاك كل من أراد مكة من الملوك بسوء. فأرسل إلى الحبرين فسألهما عن ذلك، فقالا: ما أراد القوم إلا هلاكك وهلاك جندك. قال: فما تريان؟ قال له: اصنع عنده ما يصنع أهله، وتطوف به وتعظمه وتكرمه، وتحلق رأسك عنده، وتتذلل له حتى تخرج من عنده. قال: فما يمنعكما أنتما من ذلك؟ فقال له: إن أهله حالوا بيننا وبينه بالأوثان التي نصبوها حوله. فمضى حتى قدم مكة، فطاف بالبيت ونحر عنده وحلق رأسه، وأقام بمكة 7 أيام ينحر للناس ويطعم أهلها ويسقيهم العسل. وكان تبع أول من كسى البيت، وأمر بتطهيره، وأن لا يقربوه بدم ولا ميتة، وجعل له بابا ومفتاحا، وانصرف إلى اليمن. فلما وصل إلى اليمن دعا قومه إلى الدخول فيما دخل فيه، فأبوا عليه حتى يحاكموه إلى النار التي كانت باليمن، فخرجوا بأوثانهم وما يتقربون به. وخرج الحبران بمصاحفهما في أعناقهما متقلدين بها، حتى قعدوا للنار عند مخرجها، فخرجت النار إليهم فأكلت الأوثان وما قربوا معها، ومن حمل ذلك من رجال حمير. وخرج الحبران بمصاحفهما في أعناقهما تعرق جباههما ولم تضرهما، فاتفقت عند ذلك حمير على دينه. فمن هناك كان أصل دين اليهودية باليمن. وآمن التبع برسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يره، وهو القائل: شهدت على أحمد أنه رسول من الله بارئ النسم، فلو مد عمري إلى عمره لكنت نصيرا له وابن عم، وجالدت بالسيف أعداءه، وفرجت عن صدره كل غم. وكان عمره 320 سنة. فلما مات ولي بعده ابنه حسان ابن تبان، وهو الذي بعث إلى جديس باليمامة فأبادها وقتل زرقاء اليمامة. وسار حسان بأهل اليمن يريد أن يطأ بهم العرب والعجم، حتى إذا كان بأرض العراق كرهت حمير المسير معه، وأرادوا الرجعة إلى بلادهم، فكلموا أخا له يقال له عمرو، وقالوا: اقتل أخاك حسان وتملك أمرنا ونرجع إلى بلادنا. فأجابهم وأجمعوا على ذلك،
غير رجل يقال له ذو رعين الكلاعي، فإنه نهاه عن ذلك فلم يقبل منه. فقال في ذلك: ألا من يشتري سهرا بنومه، ألا من لا يبيت قرير عينه، فإما حمير غدرت وخانت، فمعذرة الإله لذي رعين. ثم كتبهما في رقعة وختم عليها وقال له: أيها الملك، احبس هذه عندك. فمسك الرقعة وقتل أخاه، وتابعته حمير ورجع إلى اليمن. عمرو بن تبان. لما ملك عمرو بن تبان منع منه النوم فشكى ذلك، فقيل له: لا يأتيك النوم حتى تقتل من أمرك بقتل أخيك. فنادى في أهل مملكته: الملك يريد أن يحدث عهدا. فاجتمعوا إليه وأقام لهم الرجال وقعد في مجلسه، وأمرهم أن يدخلوا عليه 5 بعد 5 فيقتلهم حتى أتى على عامة القوم. ثم أدخل ذو رعين، فلما رآه ذكر ما قال له في البيتين اللذين في الكتاب، فأمر بتخليته وإكرامه، واضطربت عليه أموره. وفي مملكته تزوج عمرو بن حجر الكندي جد امرئ القيس الشاعر ابنة أخيه حسان، فولدت الحارثة ابن عمرو بن حجر، وكان سيد كندة. وكان ملك عمر بن تبان 63 سنة. ثم ملك بعده عبد كليل بن ينوف، وكان مؤمنا على دين عيسى وستر إيمانه، وكان ملكه 64 سنة. وكان حسن السيرة جيد العشرة قليل الغزو، التبع بن حسان. ثم ملك بعده تبع بن حسان بن تبع، وهو تبع الأصغر آخر التبابعة. فبعث ابن بنت أخيه الحارثة بن عمرو بن حجر الكندي إلى معد وملكه عليها، وسار إلى الشام. فلقيه قوم من بني عمرو بن عامر فشكوا إليه ما نزل بهم من اليهود بيثرب، وذكروا له سوء مجاورتهم لهم ونقضهم العهد الذي بينهم. فسار إلى يثرب ونزل في سفح أحد، وبعث إلى اليهود فقتل منهم 300 رجل، وذلل اليهود لهم، وهو الذي عقد الحلف بين اليمن وربيعة، وكان ملكه 78 سنة. ثم ملك ربيعة بن مرثد ابن عبد كليل، وكان عاقلا حسن التدبير، وكان ملكه 37 سنة. ثم ملك حسان بن عمرو بن تبع، وكان ملكه 35 سنة. ثم ولي أبرهة بن الصباح، وكان ملكه 73 سنة. ثم ملك بعده رجل ليس من أهل الملك ولكنه من أبناء المقاول، يقال له لخيعة بن ينوف، فقتل خيارهم وعبث ببيوت أهل الملك منهم، وكان رجلا فاسقا يعمل عمل قوم لوط، فقتله ذو نواس واسترد الملك. ذو نواس زرعة بن تبان أسعد. لما بلغ حمير ما فعله ذو نواس قالوا له: ما ينبغي أن يكون لنا ملك غيرك، إذ قد أرحتنا من هذا الخبيث. وكان آخر ملوك حمير، فأقام في ملكه زمانا، وهو صاحب الأخدود الذي ذكره الله في القرآن. وذلك أنه بلغه عن أهل نجران أنهم أتاهم رجل من آل جفنة من غسان، فردهم إلى دين النصرانية. فسار إليهم ذو نواس بنفسه حتى احتفر أخاديد في الأرض وملأها نارا، فمن تبعه على دينه خلى عنه، ومن أقام على النصرانية قذفه فيها. بعد أن أحرق ذو نواس النصارى هرب منهم رجل يقال له ذو ثعلبان، فقدم على قيصر فاستنصره على ذي نواس وجنوده وأخبره بما فعل بهم. فقال له قيصر: بعدت بلادك عنا، ولكن سأكتب إلى النجاشي ملك الحبشة وهو على هذا الدين وقريب منكم. فكتب قيصر إلى ملك الحبشة يأمره بنصره، فأرسل معه ملك الحبشة 70,000، وأمر عليهم رجلا يقال له أرياط، وكان في جيش أرياط رجل يقال له أبرهة، واحتلوا اليمن وقتلوا الملك ذو نواس، وانتهى بذلك ملك حمير إلى الأبد. وكان ملك ذي نواس 38 سنة، وملك أرياط البلاد وأقام بها سنين. وقام أبرهة بانقلاب عليه،
وتبعه طائفة كبيرة من الجيش وتواجهوا للقتال. فاقترح أبرهة أن يتبارز هو وأرياط، وأيهما انتصر كان له الملك، واتفق مع غلام له للغدر بأرياط أثناء المبارزة، واستولى أبرهة على الجند والبلاد. قصة الفيل. لما دام ملك أبرهة باليمن وتمكن به، بنى القليس بصنعاء، وهي كنيسة لم ير مثلها في زمانها. ثم كتب إلى النجاشي: إني قد بنيت لك كنيسة لم ير مثلها، ولست بمنته حتى أصرف إليها حاج العرب. فلما تحدثت العرب بذلك غضب رجل من العرب، فخرج حتى أتاها فقعد فيها وتغوط. فأخبر بذلك أبرهة، وقيل له: إنه فعل رجل من أهل البيت الذي تحجه العرب بمكة. غضب لما سمع أنك تريد صرف الحجاج عنه، فغضب أبرهة وحلف ليذهبن إلى البيت ليهدمه، وأمر الحبشة فتجهزت وخرج معه بالفيل، ولكن الله أهلكهم بالطير الأبابيل كما ذكر في القرآن. ومات أبرهة، وفي هذه السنة ولد النبي محمد عليه الصلاة والسلام. يكسوم ابن أبرهة الأشرم. ثم ملك بعد أبرهة الأشرم ابنه يكسوم، فخرج سيف بن ذي يزن الحميري حتى قدم على قيصر، فشكى إليه ما هم فيه من الذل بسبب الحبشة، وسأله النصرة فلم يجبه إلى ما سأل. فخرج حتى أتى النعمان بن المنذر وهو عامل كسرى على الحيرة، وشكى إليه أمر الحبشة. فقال له النعمان: إن لي على كسرى وفادة في كل عام، فاصبر حتى يكون ذلك. ثم خرج معه فأدخله على كسرى، فقال له: أيها الملك، غلبت الأغربة علينا في بلادنا، وجئتك لتنصرني ويكون ملك أرضي لك. قال له كسرى: بعدت أرضك مع قلة خيرها، ما كنت لأورط فارسا في بلاد الحبشة، لا حاجة لي بذلك. ثم أجازه ب10,000 درهم وكساه بكسوة حسنة. فلما خرج سيف نثر ذلك المال للناس. فلما بلغ ذلك الملك قال: إن لهذا شأنا. ثم بعث إليه فقال: عمدت إلى حباء الملك تنثره للناس، فقال: ما أصنع به؟ ما جبال أرضي كلها إلا ذهب وفضة يرغبه فيها. فجمع كسرى مرازبته وقال: ما ترون في أمر هذا الرجل وما حاله؟ فقال له رجل منهم: أيها الملك، إن في سجونك رجالا حبستهم للقتل، فلو أنك بعثتهم معه فإن يهلكوا كان في ذلك الذي أردت، وإن انتصروا كان ملكا زاده الملك إلى ملكه. فبعث كسرى بمن كان في سجونه معه، وكانوا 800 رجل، واستعمل عليهم وهرز، وكان ذا سن فيهم وفضل وحسب. وخرجوا في 8 سفن، فغرقت سفينتان ونجا منها 6 إلى ساحل عدن. وجمع سيف من استطاع من قومه، وقال لوهرز: رجلي ورجلك حتى نموت جميعا أو ننتصر. فخرج إليهم يكسوم بن أبرهة بجنوده. فلما أخذ الناس مصافهم للقتال قال وهرز: أروني ملكهم. فقالوا له: هو ذلك الذي على الفيل عاقدا تاجه على رأسه بين عينيه ياقوتة. قال: قد رأيته، سأرميه، فإن رأيتم أصحابه لم يتحركوا فاثبتوا إلى أن آذن لكم، فإني قد أخطأت الرجل، وإن رأيتم القوم قد اجتمعوا فقد أصبته فاحملوا عليهم. ليطلب الوتر أمثال ابن ذي يزن إذ يريم البحر للأعداء أحوالا. يمم قيصر لما حان رحلته، فلم يجد عنده بعض الذي سالا، حتى أتى ببني الأحرار يحملهم. إليك عندي لقد أشرفت إقبالا، لله درهم من عصبة صبروا، ما إن رأيت لهم في الناس أمثالا. أرسلت أسدا على سود الكلاب، فقد أضحى شريدهم في الأرض فلالا. فاشرب هنيئا عليك التاج مرتفعا، في رأس غمدان دارا منك محلالا. تلك المكارم لا قعبان من لبن، شيبا بماء فعاد بعد أبوالا.
وعاد الملك لابن ذي يزن، وأتته وفود العرب وأشرافها وشعراؤها لتهنئته ولتمدحه وتذكر ما كان من آلائه وطلبه بثأر قومه. وكان ممن وفد عليه عبد المطلب بن هاشم، فبشره بنبي آخر الزمان من نسله. وأقام سيف بن ذي يزن ملكا إلى أن غدر به الحبشة وقتلوه. وانتشر الأمر باليمن، ولم يملكوا أحدا على أنفسهم، غير أن كل ناحية ملكوا عليهم رجلا من حمير، وكانوا كمثل ملوك الطوائف حتى أتى الله بالإسلام. وكان على اليمن عامل من قبل كسرى اسمه باذان، الذي اعتنق الإسلام في سنة 628 للميلاد، وهي السنة 6 للهجرة، وظل واليا على اليمن إلى سنة 630 ميلاديا. ودخلت اليمن في مرحلة من التاريخ جديدة اكتست فيها الحلة الإسلامية الزاهية.